بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في هذا الدرس 21 من تفسير سورة الرعد، والذي كنا قد توقفنا فيه عند قوله سبحانه وتعالى في صفة أهل الجنة: أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والآيات هذه كانت قد قابلت بين أهل السعادة وأهل الشقاوة، أو بين من سمتهم الآيات القرآنية الأعمى والبصير. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ وقال ربنا سبحانه وتعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى. وهؤلاء هم أيضا الذين ذكروا قبل ذلك في قوله سبحانه وتعالى: للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. فحصل أن الذين استجابوا لربهم هم المبصرون، وهم أولو الألباب، وهم الذين يعلمون أن ما أنزل إلى محمد صلى الله عليه وسلم هو الحق من ربه. وحصل أن الأعمى الذي في الظلمات هو الذي لم يستجب لله سبحانه وتعالى، والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. وهم الذين وصفوا بالعمى ووصفوا أنهم في الظلمات. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ وقد ذكرت الآيات صفاتهم كما تحدثنا عن ذلك في دروس سابقة. ذكرت لهم صفات 10 أو 8: إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة. هذه صفاتهم، هم الذين استجابوا لربهم، وهم أولو الألباب، وهم المتصفون بهذه الصفات. فإذ استجابوا لربهم وإذ اتصفوا بهذه الصفات فإن الله سبحانه وتعالى قد جعل لهم عقبى الدار. قال ربنا سبحانه وتعالى: أولئك لهم عقبى الدار، أي أولئك المتصفون بهذه الصفات لهم عقبى الدار. ومعنى عقبى الدار سيأتي تفسيرها، وهي الجنة، جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. ومعنى تسميتها بعقبى الدار: العاقبة هو الشيء الذي يأتي عقب شيء، والآخرة تأتي عقب الدنيا. والعاقبة أيضا، العاقبة مآل الشيء ومنتهاه. ولذلك احنا في عادة الناس إذا رأوا إذا حصل الإنسان مثلا شيئا حسنا فهنأوه، يقولوا له العقوبة لك. أو بعض الناس يأخذها كطرفة، يقول العاقبة وليس العقوبة، لأن العقوبة هي العقاب. الحقيقة هي مأخذ الشيء كله واحد، العقوبة والعاقبة أصلها واحد، هو وعقب الرجل مؤخرتها. العاقبة هو الشيء يأتي بعد الشيء، والعاقبة هذه تستعمل في أن الإنسان يؤول إليه من بعد البلاء النعمة، وهذا قد يحصل في الحياة الدنيا. والعاقبة الحقيقية وعقبى الدار هي الفوز في دار السعادة يوم القيامة التي تعقب الحياة الدنيا. فإن الحياة الدنيا لا تسلم لأحد، مؤمنا كان أو كافرا، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وأما الآخرة فهي إما دار نعيم وإما دار عذاب والعياذ بالله.
فهؤلاء الذين اتصفوا بهذه الصفات قال ربنا سبحانه وتعالى أولئك لهم عقبى الدار، فهم موعودون بالفوز يوم القيامة، بالفوز العظيم، ولهم من دون ذلك نعم أخرى، لهم السعادة في الحياة الدنيا. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فهذا الذي يحصله الإنسان من الطمأنينة، وسيأتي في آيات تالية في السورة، ومن راحة النفس ومن الاطمئنان ومن الرضا ومن السعادة، هذه منحة كما يقول الناس هنا في الاستعمال تاعنا العادي بريم. المنحة هذه شيء زائد عن الراتب، الإنسان يتعاقد على أجر معين فيعطى راتبه، ثم في أحيانا يعطى منحة زائدة على راتبه. فالعقد الصحيح هو الإنسان يتعاقد على دخول الجنة والنجاة من النار، وله فوق ذلك منح أخرى تمنح له من رب العزة العزيز الكريم الرحمن الرحيم السميع القريب سبحانه وتعالى. الرحيم الودود ينعم على عباده المؤمنين في الحياة الدنيا ويمنحهم منحا لا يعرفها إلا المؤمنون. هي منح عظيمة، منها حلاوة الإيمان ومنها الرضا ومنها الطمأنينة ومنها كثير من الأشياء التي قل من الناس من يبصرها، ولكن الجزاء الحقيقي هو عقبى الدار كما قال ربنا سبحانه وتعالى. وعقبى الدار جاء تفسيرها بعد ذلك في الآيات الموالية، فقال ربنا سبحانه وتعالى أولئك لهم عقبى الدار. فإذا قلت ما هي عقبى الدار؟ قال سبحانه جنات عدن يدخلونها. جنات عدن أي جنات إقامة. وقيل أن جنة عدن هي وسط الجنة، وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا سألتم الله سبحانه وتعالى فاسألوه الفردوس، فإنها وسط الجنة وأعلى الجنة وسقفها عرش الرحمن، ومنها تفجر أنهار الجنة، أو كما جاء في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث يعلم الإنسان أن يكون عالي الهمة سائلا للدرجات الرفيعة في الجنة، طبعا مع الاجتهاد في العمل راجيا لرحمة الله سبحانه وتعالى وفضله. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى في صفات عباد الرحمن أنهم يسألون المنازل العالية، والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فهؤلاء جعلت لهم جنة يخلدون فيها، وجعلت لهم المنازل العالية في الجنة. أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها. فهذه نعمة عظيمة، ولكن الله سبحانه وتعالى زادهم، كل من يدخل الجنة منعم. وعطاء الله سبحانه وتعالى فوق ذلك أعظم، كما قال ربنا سبحانه وتعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، لهم الجنة ولهم زيادة في كل مرة يعلمها الله سبحانه وتعالى. وقد زادهم الله سبحانه وتعالى كما في هذه الآية نعيما آخر. فمجرد دخولهم الجنة نعمة عظيمة. والإنسان يوم القيامة لا يفكر في أحد، يفكر في نفسه. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه ويرى قريبه ومن كان أشد الناس حبا له فلا يسأله ولا يسأل حميما يبصرونهم لا يسأله مع أنه ينظر إليه. ويوم القيامة يوم يصير فيه الأخلاء وهم أشد الناس محبة، يصيرون أعداء إلا المتقين. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. ولكن الله سبحانه وتعالى كمل نعيم أهل الجنة هؤلاء، فرفع إليهم أو رفع إلى منازلهم العالية ذرياتهم وآباءهم وأهليهم الذين قصرت أعمالهم عن مثل أعمالهم. يعني هو في المنزلة العالية في الفردوس، وعنده أهل وعنده أب وعنده أبوين وعنده أقاربه، دخلوا الجنة ولكنهم في منازل سافلة، منازل يعني لم يصلوا إلى المرتبة العالية التي وصل إليها. فمن نعمة الله سبحانه وتعالى على هذا العبد المؤمن أن الله سبحانه وتعالى يرفع أهله إلى مرتبته فيجعلهم معه ولا ينقصه من عمله شيئا.
كما قال ربنا سبحانه وتعالى في هذه الآية: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. يدخلونها مع الصالحين، مع المؤمنين، من آبائهم ومن أزواجهم ومن ذرياتهم، وإن كانوا في منازل لم يكونوا أو قصرت أعمالهم عن مثل المنازل التي وصلوا إليها. وهذا يدل على أن عائلات الإيمان عائلات تربطها قرابة وتربطها مودة لا تنقطع بانتهاء الحياة الدنيا. والله سبحانه وتعالى ذكر في القرآن الكريم أن أهل الإيمان كانوا ذرية بعضها من بعض. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. والله سبحانه وتعالى أدام المودة بينهم، وألحق من هو في منزلة سافلة بمن هو في المنزلة العالية، بشرط أن يكون مؤمنا، لأن الكافر لا يدخل الجنة. فذلك قوله سبحانه وتعالى: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. وشاهده قوله سبحانه وتعالى: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان، يعني جاءت الذرية انتحب من بعدهم فاتبعت طريقهم على الإيمان، ألحقنا بهم ذريتهم، أي رفعناهم إلى المنازل العالية التي هم فيها. قد يقول الإنسان إذا رفع الله سبحانه وتعالى منزلة قريبه ينقصه من أجره. الله سبحانه وتعالى قال: وما ألتناهم من عملهم من شيء، أي ما أنقصناهم من أجورهم شيئا. وهذا يدل على عظم المودة التي يرتبط بها المؤمنون، حتى جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث الذي رواه أنس رضي الله عنه، أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ قال: وماذا أعددت لها؟ قال: ما أعددت لها كثير عمل، غير أني أحب الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبشر فأنت مع من أحببت. إذا أحببت أهل الإيمان يجعلك الله معهم، إذا أحببت النبي صلى الله عليه وسلم حبا صادقا يجعلك الله سبحانه وتعالى معه، إذا أحببت الكفار احذر أن تكون معهم. أبشر فأنت مع من أحببت. قال أنس رضي الله عنه: فما فرحنا بعد الإسلام بشيء فرحنا بهذا الحديث. يعني أشد شيء قال فرحنا به في هذه الحياة الدنيا فرحنا بدخولنا في الإسلام، وبأن هدانا الله سبحانه وتعالى إلى الإسلام. وبعد فرحنا بالإسلام فرحنا، أشد شيء فرحنا به بعد الإسلام هو فرحنا بهذا الحديث. لماذا؟ يقول أنس رضي الله عنه: فأنا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر وإن كنت لا أعمل بعملهم، أو كما قال رضي الله عنه، يقول: أنا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وأحب عمر، فأنا أرجو أن يجعلني الله سبحانه وتعالى معهم يوم القيامة بمحبتهم، لأني لم أعمل مثل عملهم. هذا قول أنس رضي الله عنه. فالله سبحانه وتعالى يكمل نعيم المؤمن بأن يلحق به أهله. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. من الكرامة التي أعدت لهم أن الملائكة تدخل عليهم، تأتي الملائكة فتدخل إلى الجنة فتسلم عليهم، تسلم عليهم تكريما لهم ورفعا لمقامهم. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب، تأتي الملائكة فتسلم عليهم وتنصرف، يدخلون مسلمين، تستأذن عليهم تسلم وتقول ما ذكرت الآية: والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. تدخل الملائكة فتقول لهم: سلام عليكم بما صبرتم، أي أنتم الآن سلمتم وأدركتم السلام وكل أمركم سلام بسبب صبركم في الحياة الدنيا، فنعم المنزلة التي بلغتموها، فنعم عقبى الدار، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخرج على رأس كل حول إلى الشهداء فيقول: سلام عليكم بما صبرتم فنعم سلام عليكم بما صبرتم. وكان بعد ذلك الصديق رضي الله عنه يفعل مثل فعله عليه الصلاة والسلام، وعمر
رضي الله عنهم أجمعين كان يفعل مثل فعله عليه الصلاة والسلام، يخرج إلى الشهداء حتى يأتي مقابرهم فيقول سلام عليكم بما صبرتم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.